يا واش الدراري والدريات، لاباس عليكم؟ نتمنى كاملين تكونوا بخير وعلى خير. المهم عشان تسمحوا لي تعطلت عليكم بزاف حيت كنت مريض. في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا احسن خمسة تراكات في تاريخ الفردة. هاد السلسلة دي جديدة، let's go نبداو. طال صبري طار في دار العيب بلا سليب، في دار الشوافات والنكافات يعلموا في الغيب. عقنا في الخرافات حتى الفرحة كتبان لينا عيب. افيون الشعوب نجمه وهلال يهود وصليب. بغاونا نقولوا بلادنا جنة vive بلادي، لا بغاونا نقولوا بلادنا فنتنا قرعة ونادي. عقنا بهم عقوا بينا تحت المراضي، هادو غمزنا وما ضحكوا لينا كي جاتك هادي. غادي نبداو من المرتبة الخامسة، وأول track اللي جا في المرتبة الخامسة اللي هو 10 11، track ناضي كيرجعك وكيفكرك في الأيامات الطفولة اللي كنا كنعيشو شحال هادي. رجعت السنت ايامات ال passé، قيطان وطرومبية وجبة carré، عيشة بحلاوتها كنفرحو assez. عشنا الطفولة بحلاوتها اخي، ما كانش لا تليفون ولا طابليت، لعبنا في الزنقة تمزكنا بكاسيطة. عاقل للعيشة شحال كانت بسيطة، سويرج في بيبسي شفنا des athlètes. العيشة في الدروبة شحال كانت شعبية، بيبان محلولة حيت كلشي فاميلة. من الفوق المرسى ضربنا على السفينة، حلمنا بأوروبا تخيلنا كاترينا. مسا بوطوات وحابة جالوسي مبلي. اما ال track الثاني اللي جا في المرتبة الرابعة اللي هو باناشي. هاد ال track كيوصل واحد الفكرة اللي زوينة، اللي هي احسن حاجة خاصك تبغيها اللي هي الام ديالك، ثاني حاجة هي كتام اللي كتعدى على الشباب ديالنا ولا هي المخدرات بصفة عامة، والبلاد اللي ما حملناش رماتنا في البحور. هاد ال track هذا فيه بزاف ما يتقال، بغيتي نديرو عليه شي réaction ولا شي review قولنا لنا في الكومنتات وحنا معاكم. jamais تشوفني كنلحسها واخا يعطيوني مال القارون، انا وراسي كنمزكني ضرب لافي غا بطالون. دراب كيف بالون وانا كنجونغلي في دار وابو، هاد الصحاب كيف شارون حسبوني سال طلعت كرابو. حنانة بغا تشوفني بخير وانا الراب اللي كيواسيني، في عين بويا باقي صغير حيت الراب نساني في ديني. حيت الزمان ما مساويش قلت نعيش وسط الكذوب، بين رضات الوالدين والراب اللي ما منوش هروب. ربحنا الدوخة فهاد la vida. اما ال track اللي جا في المرتبة الثالثة اللي هو كانار، track مخدوم والفردة قصر على instru واعر ناضي بزاف، وزيد عليها الكليب اللي مخدوم بطريقة واعرة. وهنا نيت فين اعترف الفردة بالله راه هو الزبوب. هادشي علاش jamais اي حراج ينسى هاد ال track هذا. اللي معقد من جيتي كنبان لي شيطان كيشوف راسو ملاك. الفردة كانار مركب سيلان شريكي بالك، شي حاجة حاكماني وكتقول لي كمل وصفي حساباتك. اللي عندو راه عندو، اللي عقلو في خريرة راساتو سالات. بدينا à zéro فرقعنا الباف باف جينا retard، امسي ضربنا قاوك مينا طاف طاف قلبها خيموت. حياتك بائس حلمك ضعيف طيحتي تشيز. وال track اللي جا في المرتبة الثانية اللي هو هالوين. هاد ال track احسن track ممكن تعيش معاه، كتدخل معاه وكتنسى داكشي اللي حداك، حيت هاد ال track مخدوم مزيان وحتى l'instru فيها واعرة. فيها الهالوين فيها ثلاثة ديال les parts، ولكن احسن version هي ال version un. انا كنفضل ال version un على ال version deux وال version trois، تا هما ناضجين الاخوان. قال لي يا ولدي ما تنساش l'enfer، تما ما ينفعك لا راب لا ماستر، بربي غتحاسب لا كولاستر. فين على الغاطرة بصاحبي غاشبر، عمنا في الفوندو د المون بلا شومبرير. تيقار تيقار صاحبي راه حسن لفتي غ بخطوة يضحك لك ويح قدين على دين شي راب راه خير تغاك فينا خير تغاك صاحبي. courage حسبناك راجل طلعتي نوال، نعاود نقولها كاع اللغات طلعت ورخاص من البرومو جوال. كيبان لي العالم صاحبي كله نفاق، نهار بغيت موسيقى zéro ديرهم في صداقة لغات. وهاد المرتبة ديال الأولى ما فيهاش track واحد، فيها أنا ما لقيتش جوج تراكات، ما لقيتش كاين اللي هو ال track تاع دوارة. كل ما كنطيح الراس كنتفكر شي لقطات، كل ما كتجيني في الراس كنبردها بشي نطرات. انا بكيت شي خطرات عاد مضيت مع الايام، شرح حياتي خسرات زهري حالف ما يبان. عشت مع القرعة بوشابوش بلا كيسان، عصيت شي خطرات واخا بويا امام. انا الكدار ديال الدار اللي جمعو النهار يديه الليل، عاوتاني اليوم غنسهر في طريقي غادي وكنميل. شريكي انا قلت عمرو غيدار ليه، حياتي برمتا بيدي عيني ديما طافين، غنكمي روحي طاف طاف عقل. وال track تاع موكا. عشنا الالام فرحة دعاية كنخدمو في الثقيل فهاد العالم الى الامام. نيك ماضي كيجي غا بوحدك غتعيش في سلام. واه la vie mon ami غا contrôle، شحال سقطنا mais jamais abandonné. العاقة كتبدل les bonhommes، درت لي سلكني ناضو لاموني. حسادة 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 مراس. القوادة، زدناهم في grade شخينا. جوج تراكات هادو نحطهم بالنسبة ليا في المرتبة الاولى، حيت تراكات واعرين وكيهضروا على داكشي اللي كيعيشوا الشباب المغاربة وتحس بلا كيهضر عليه، وزيد عليها الكليبات اللي مخدومين بطريقة واعرة والانستريات اللي فيهم واعره. الرجله الاخوان، هادو هما احسن جوج تراكات في تاريخ تاع الفرده. الخلاصة ديال هادشي كامل والخلاصة ديال الحلقة ديال اليوم هو فاش تكون تكتب وكتحس بداك الشيء ولا كتعيش بداك الشيء اللي تكتب، راه كتعطينا هاد التحف. انا بالنسبة ليا هذا هما التراكات اللي كيعجبوني وكنسمع ليهم بزاف عند الفرده. المهم كل واحد فيكم يحط لينا احسن خمسة تراكات اللي كيعجبوه عند الفرده. تقريبا كاع التراكات ديال الفرده ناضيين، ولكن انا بالنسبة ليا هادو هما ال top ديال ال top. ما تنساش abonner و like وحط لنا ال rappeur اللي نجيبو في الحلقة الثانية ان شاء الله، وقول لنا واش نهضروا على المسيرة الخضراء ولا نهضروا على لائحة المنتخب المغربي اللي فيها بزاف ما يتقال. المهم الاخوان، كاين هاد الايامات ما يدار في اليوتيوب، يسمحوا لي انا كنت مريض شويه، تسمعوا من صوتي كي داير، والله الا مريض، ولكن ما كنتش هكاك غابر على والو. هاد 10 ايام دي كنا نخدم ونقلب على سلسلات جداد باش نطوروا من المحتوى ديالنا. وشكرا على التفاعل ديالكم. الناس ديال اليوتيوب يدوزو الفيسبوك والفيسبوك يدوز اليوتيوب. دابا غادي نقول لكم تهلاو. بيكم هذا البربر جاي كي البرق، واللي بغى يبان ينوض المنبر. هذا دوا البرد جاي كالمرض، ها العار وما سكت تشوف على منظر. الوطن خير طلبوا الخير اخي، bienvenue بالموت الا جات، والراب ميخر وباك الليخ public خصوصي العتاب ونجاة. داخل في ال game بلا مانيطا، الروابا تيقيلو يطلبوا في النجاة. صايق السفينة في الدي خريطه، والوالدة تتقول سير هالنجاح. صغير وعايق بالعباد الوطن، تا الدماغ تيقول بدل الجنسيه. معذب خلوق انايا في الدنيا، ربي دير الخير عتق البشريه. الحمد لله مكسي لباس والحمد.